الفالنتين قرب، لسه زي كل مرة محتار ومش عارف تجيب ايه؟ طبعا هتجيب دبدوب زي كل الناس ما بتفكر. طيب وليه تجيب دباديب ملهاش استخدام لما ممكن تجيب هدايا أحلى وأشيك وكمان مفيدة؟ عندنا في السوق الأوروبي هنقدم لك تشكيلة كبيرة ومتنوعة من العبايات وبألوان مختلفة ومقاسات من ميديوم وحتى 4X لارج، وسعر العباية مفاجأة من 399 وحتى 499 جنيه بس. ولأننا متأكدين إن الحب مش بس لشريك حياتك، عملنا لك عرض 3 عبايات وتقدر تستفيد من خصم 200 جنيه وتعبر عن حبك لأمك أو لأختك كمان. السوق الأوروبي بيقول لكم كل سنة وحبايبكم طيبين. عيد الحب مش دباديب وبس.